حلقة جديدة والجديد اللي جبت لكم اليوم. السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم دائما في قناتي إيموبيلي فاس. اليوم جبت لكم جديد، جبت لكم واحد دوبلكس اللي هو رائع جدا. هاد الدخيله ديالو بالنسبه للناس اللي اشتركوا معايا وتنرحب بهم دائما، والجدد مرحبا بكم دائما في قناتي إيموبيلي فاس. وخليكم معايا اليوم غادي نوريكم واحد الدوبلكس هائل. هاد الدخله ديالو الباب بالنسبه للدروج، حتى الدروج دايرين لها صباغه بلاتيني، يتزاد ديك البريو جايه غزاله. جاي دوبلكس رائع لان مهزوز. هانتوما شوفوا السف ديال الدروج اللي كاين، عاد تلقاو الباب ديال الدوبلكس. علاش؟ لان ما جيش هذوك الدوبلكسات اللي تيجيو هابطين بزاف، جاي مهزوز. هانتوما شوفوا باب الدار بالخشب الهيدر، تري بون كاليتي. هادي باني، شوفوا الستيل ديال باني جاي تري شيك. ونقول لكم بسم الله ندخلوا، خليكم معايا اكتشفوا هاد الدوبلكس الغزال. تا هو مازال فينيسيون اون كور، باقي ما كمل. كاين هنا دروج اللي تيهبطوا لتحت، وبالنسبه للدوبلكس هما شوفوا الدروج دخلا كلشي بالرخام، رخام تري بون كاليتي. ما عرفتش واش يبان لكم مزيان. هانتوما ماشي جليج، هذا رخام في الارض. دخلا هنايا نورمالمون تيكون ديك بحال الصوير ديال الدربوز ديال ديكون يمكن الله اعلم بالانوكس ولا بالخشب ولا بالحديد. المهم باش ما كان هذا عاد يركب، مازال ما ركبش، باش تكون الفرق ما بين الدروج والدخله. تدخلوا تلقاو سيجور هنايا، هيا انستالاسيون البلازما. بيت على يدكم اليمين، على يدكم الشمال الصالون تبارك الله كبير ورائع، فيه 3 ديال الشراجم الزنقه جاي ضاوي بالسقف. هانتوما تشوفوا تري شيك، قبس ديكوراسيون ديما مغربيه فاسيه اصيله واخا بستيل موديل. والصباغه بيان سور بلاتيني كلها. هانتوما تشوفوا معايا الشراجم تري بون كاليتي اللي هو الالومنيوم بيج بريون اخر ما كاين. هانتوما شوفوا معايا بالطول الصالون تبارك الله جاي كبير، جاي هائل مع بالديجي فرش يجي يا سلام. هانتوما اون فاس سيجور، وهنايا هاد جوج بيبان كاين بيت النعاس. شوفوا لا كاليتي ديال البيبان، شوفوا الديكوراسيون ستيل جاي ديك زواقه خفيفه مع الباندا بالجنب جات مزيونه، كولير تري كلير. هانتوما شوفوا معايا هاد البيت هذا. هاد الدوبلكس هذا عنده واجهه واحده الزنقه، يعني فرصه واحده، ولكن واخا هكاك تبارك الله ضاوي مزيان. هانتوما البيت هنا مازال منزلين الماتيريال ديال لينا عاد تنصوبوا الحمامات وداكشي. هانتوما هاد البيت بيان سور الصباغه ديال بلاتيني في الغوز كلير، جاي تقريبا بحال يسومو شويه. بلاكار كبير من الارض حتى السقف، 3 البيبان اطلاله على لاكور. هانتوما شوفوا السقف جاي تا هو بديك السميطات بالبلاتيني. بيت كبير زوين. هذا الحمام تبارك الله، حمام كبير، واخا الحمام الثاني
هو كبير. هاهي بليصه فين تيتركب ديال هذا لافابو. هانتوما تتشوفوا بلاصه ديال الدوش راكبه. ها هو دا عاد اونكور يعني دايرين ديك السميطه ديال الجليج بالبلو في الوسط، شيك سامبل جي زوين. هاد الكاليتي د الجليج ماشي ديك العادي، كاليتي زوين تري شيك. انا الجليج تيبان لكم يعني واش كاليتي زوينه او لا غير بالشوفه. كاين اللي تيجي زوينش، كاين اللي غير الشوفه ديالو تعطيه نظره زوينه. نتوما وهنايا غادي نمشيو نوريكم الاتجاه الاخر. هانتوما من هنايا هاهي دخلت باب الدار، راه الدروج الصالون من هاد الجهه، السيجور هنا والبيت اللي هنا. غادي ندخلو للبيت باش نوريكم. هي الماكينه اللي تتحك نورمالمون اللي دارت السراج للرخام مازال هنا، لان الرخام تيخصو يعني يركب يتحك 7 الحكات وقيلا الله اعلم. باش ما نعطيكمش معلومه خاطئه، انا كنت سامعه 7 ما نعرفوش 7 ولا 3 وحده فيهم. المهم تيخصو يتحك مزيان، ومن بعد تيديروا له السراج باش عاد يعطي ديك لا بريونس ديال الرخام غزاله. ايوا هادو دابا هذا دخلنا لواحد، نعم سيدي، واحد مولاي بيت تضخيم، بيت كبير فيه بلاكار في الدخله اللي تكون ديال الشمال، الشرجم اطلاله لاكور وجاي هكا كبير داير. وإلا اللي تكون اليمين عاوتاني نوتخ بلاكار، هو دا بلاكار تاني من الارض السقف بلوس حمام اللي هو كبير برتا. هو تبارك الله شوفوا قداش كبير بالطول، يعني في التصاور ما تجيش بحال الحقيقه ملي تشوفوا الحاجه مباشره. بالباب الومنيوم، نتوما شوفوا ديك الالومنيوم بيج حتى هو بريون. نتوما من هنا تشوفوا البيت كيفاش جاي. دخل هادي مور الباب، هادي جاي بيت كبير. هانتوما في بيت تبارك الله غزال، وفيه السقف. هانتوما شوفوا الديكوراسيون اللي داروها في السقف، جاي واحد ديكور زوين بالشريطات. فالسميطه في الجنب داروا لها البلاتيني، جات غزاله. اون بليس هنايا الا شفتوا معايا انا نوريكم الاطلاله ديال فاش قلت لكم انا دوبلكس جاي عالي، ما جايش بحال هذوك اللي تيجيو حادرين بزاف. هو دا غير السفلي، ونوريكم الشرجم اطلاله الزنقه. هانتوما جايه عاليه يعني ماشي مباشره لتحت، جاي السفلي جاي عالي بحال اللي جاي العلو ديالو تقريبا بحال اللي راه طالع البروميير ايطاج ماشي السفلي. جاي هائل بهذا الشكل هكا، جاي غزال. وهادي راه خليكم معايا غادي نشهبطو لتحت باش نكملو الشوفه ديال دوبلكس. هانتوما هبطه بيان سور الرخام في الدروج حتى هو ديك الرخام البيج كلير. وانتم شوفوا الحيط بالصباغه بلاتينيه حتى في الدروج، ماشي دايرين صباغه اخرى. ان هاد لا ديفيرونس هي اللي تبين الحاجه في تري تري بون كاليتي، لان كاين اللي تيجي الدروج تيدير لهم صباغه ديال الزيت، حتى ديال الزيت زوينه صحيحه، غير بالنسبه للثمن ديالها ماشي هو الثمن ديال البلاتيني، هذا هو الفرق. هنايا كاين دوش، هاهي ديستراسيون ديالو. كاين هادي ركب مازال مركبش، هادي هنا جاي تحت هاد البليصه، هادي جايه تحت مباشره دروج ديال الدخله. راهم مدخلين هنا دايرين ديك الدخيله من الداخل، ممكن ديروا فيها اي حاجه، تقدروا تشدوها مثلا بيبه ديال الالومنيوم وديروا فيها تما مثلا حوايج اللي ما عندكم لاج ولا الصبابط ولا. هنا في الدخله في الاول ملي تيتسالاو الدروج، هانتوما تتشوفوا الدروج، هما ملي تنسالو الدروج
تلقاو هنا على 2 تليون فين هادي كل الفاسك. ها هي الجاجه ديال الضو ديالو، هو هذا جايه تويسيها هكا فين كاين الانترفون، ومن هنا جاي ضاوي غزال رائع، ما نقولكمش شحال ضاوي هاد الدوبلكس. تنظن قليل بزاف لي دوبلكس لي بهاد لا كاليتي، خصوصا بالنسبه للضو للشمس اللي تدخلو. هانتوما على يدكم اليمين كاينه فين غادي تكون الكوزينه، مازال ما كملتش. كاين السيجور هنا وكاين الصالون من هنا. هانتوما شوفوا معايا الصالون تا هو بلو ميم ستيل اللي الفوق، ها هذا الصالون واخا ستيل بلدي ولكن رومي في نفس الوقت، جاي تري شيك. شوفوا معايا الشراجم اللي هما في الطبقه التحتانيه كيف دايرين وشحال كبار. مول يعني هذا شلون زعما الله يجازيه بخير، يعني لقى جميع لي ديتاي دارهم فيه. شوفوا حتى الجاج، هذاك الجاج اللي ما تيبينش، هانتوما تشد هكا ما تيبين حتى شي حاجه، يعني حتى بالنسبه لي على برا ما يشوفكش نهائيا. وان بليس الشراجم جايين كبار بزاف كاع، بحال دابا هذا نورمالمون هي الطبقه التحتانيه اللي هي لاكار، ولكن شوفوا معايا الكبر ديال الشراجم شدو كاين غزال جاي شوفوا. والتدخين زعما في الحقيقه هاد تشرن ما خلانا ما نقولوا لا في لا كاليتي ولا في الديكوراسيون لا سامبليسيتي، هذاك الشيء تري شيك و سامبل. هنايا عندكم واحد الدخيله، ها هي بالجاجه ديال الضو. هنا نورمالمون هنا اللي خص يكونوا لباس بيضات وديك الشيء شي سطوله، راكم عارفين ضروري داكشي اللي تخصو يتجمع باش ما يبقاش تيبان، وديروا له بيبه يعني جايه كلشي مجموع حتى حاجه ما تبقى تضر. هنايا سيجور بيان سور فين يكون فوتاي او المهم جليسه ديال دائما اللي هي مباشره في الكوزينه. هي الكوزينه كوزينه كبيره، غير هي بالحق مازال ما بايناش مزيان لان مازال ما تانستالاتش. هي غادي تكون كاستري انستالي انكور للمجليش بيض، عطيها موسعه جايه بينها موسعه اكثر واكثر. وهي فاوت ما يديروا الشرجم ديروها باب خارجه لاكور وجايه كبيره. نتوما تشوفوا هي باب هذه غير دفه اللي يكونوا جوج تفف، هاهما هادو. هي هادي عاد غادي تركب. هانتوما شوفوا معايا هنا غادي نخرجوا لاكور مباشره من الكوزينه. في لاكور داروا فيها انستالاسيون ديال الشوفو، داروا انستالاسيون ديال لا ماشين لافي. مهم يعني اي ديتاي فكروا فيه. جاي فيه جليج طبقه، هانتوما كلهم جليج في الجهه التحتانيه جاي غزال. يعني اللي خداه ممكن مثلا يدير له يسقفوا في بلاصه الشراجم ديال السفلي، رحنا زعما في لاكاف ولكن بحال رحنا في السفلي لان جاي عالي مهزوز. هانتوما دايرين فيه ديك بحال حويط خارج فوق الشراجم باش ما يهبطش الشتا، على الشرجم ما يدخلش الشتا. يعني ممكن من تما ديروا الا بغيتو تسقفوا بالومنيوم الكتريك ولا الا عندكم بغيتو تخليوه هكا يدخل لكم الهواء بيان سور اللي تخليوه. وانتم شوفوا من هنايا الصالون كيفاش تيبان بالسيجور. تبارك الله هاد الدوبلكس زعما هائل. ما وريتكمش واحد الحاجه بالنسبه لهنايا داروا لها فوق القب الصغير تري سامبل. لا سامبليسيتي في لا بوتي سبوتات. وهنا اون فاس هنا كاين بيوت الناس، حنا غادي ندخلو نشوفو بيوت الناس اللي كاينين هنا. هاد بيت عندو شرجم لاكور
توا بالبلاكار نتوما تشوفوا الارض تحت السقف. جايب السقف سامبل دايرين فيه ديك غير ديك بتي تريونغل في الوسط بالصباغه بلاتيني، صباغه بلاتيني بيج كلير تقريبا بحال بلون كاسي كلير بلوتو. بيان سور ريدويات الكتريك شريجمات ديال الالومنيوم بان كاليتي. اون فاس كاين بيت لاخر نحلوه نشوفو البيت الثاني. هذا البيت هذا الواجهه ديالو للزنقه، يعني الفاساد اللي فيه هانتوما تشوفوا بلاكار حتى هو. يعني هاد البرطمه هادي او هاد الدوبلكس فيه البلاكارات في جميع البيوت، ماشي غير بيوت وحدين لا، كاين بلاكارات في كلشي. يعني تبارك الله كبير شراجم ولا اروع. يعني في الجهه التحتانيه وحنايا عندنا بيل فيو جاي كلشي ضاوي شراجم تبارك الله كبار تري بون كاليتي بالجاج. نتوما ما تيبين حتى شي حاجه. نتوما شوفوا ها ان فاس البيت الاخر. نتوما شوفوا، يعني خليو لي كومونتير بالنسبه للراي ديالكم لهذا الدوبلكس اللي جبت لكم هذا النهار. هاد لا كاليتي اللي ديال هذا الدوبلكس الغزال الرائع. تتمنى انكم تخليو لي كومونتير ديالكم كي جاكم هاد الدوبلكس، وما تنساوش البارطاج لي لايك. اللي ما شرا يتنزه، علاش لا انسان يعرف شنو كاين، شنو هو الجديد في العقار مغربي الفاسي اصيل. واللي با يعني معني بالامر مرحبا به والف مرحبا. يعني السيد دير تري بون كاليتي، دير اثمنه مناسبه بالنسبه للحي اللي هو حي راقي جاي في طريق عين الشقف، قريب بزاف للغابه ديال طريق عين الشقف، ميم با 5 دقائق تكونوا تما غير على رجليكم ماشي بالطوموبيل، يعني ما تحتاجوش طوموبيل. يعني الناس اللي باغي بليصه نقيقيه هواء نقي كاليتي كبار تبارك الله كبيره العائله. هانتوما تشوفوا معايا يعني ما هاد البلاكس هذا هذا شرون ما خلينا ما نقولوا في لا كاليتي في كل شيء. نتوما لا في الخشب في الصباغه في الشراجم كل شيء تبارك الله غزال رائع ما عندنا ما نقولوا. وبيان سور لي كومونتير تي همونا، ولا كان شي بوين مثلا ما جاكم ماشي هو داك تنتمنى انكم تخليوه لي، لان بلي كومونتير ديالكم كانوا ايجابيين او سلبيين بهم ممكن القناه ديالي تطلع وتزيد لقدام. وين ديما القناه ليكم منكم واليكم الجميع مغاربه في داخل خارج الوطن، وبطبيعه الحال كل العرب علاش لا. يعني حتى اللي في الدول العربيه تنعرفوا انا بزاف من الدول العربيه تيجبهم المغرب تيبغاو يشوفوا شنو عندنا الجديد، علاش لا ياخذوا برطمه ممكن هنا في المغرب بيجيو يدوزوا فاكونس زوين في المغرب. هانتوما تشوفوا الدوبلكس في الحقيقه ما خلاني ما نقول اي تعليق قليل في حقه بالنسبه لهذا الشيء اللي فيه رائع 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 جدا. وان بليس الكبر تبارك الله كبير. انتم تشوفوا فيه 4 البيوت، هنا 2 البيوت الفوق 2 لتحت، صالون كبير فوق وصالون لتحت، سيجور الفوق ولتحت بلوس كوزينه ولاكور. ايوا بقى دابا فقط وصلنا اللي مهم هو الثمن. يلا خليكم معايا اخر الفيديو باش نقول لكم الثمن ديالو. هانتوما صورت لكم حتى الواجهه ديال هذا الدوبلكس هذا اللي هانتوما تشوفوا الشبابك ديال الطبقه التحتانيه بديك شباك رقيق، يعني باش ما تبين حتى شي حاجه زياده على الجاج لانه ما تبينش. والواجهه
ديك الباسطه اللي ما تتقشر، ما تيوقع لها حتى شي حاجه، واخا تكون الشتاء والبرد ما تتخافوا من حتى شي حاجه. بالنسبه للناس يعني بزاف تيقول تيتخوفوا من الدوبلكس على حساب لوميديتي، اما هذا ما فيش نهائيا. واللي بغى استفسار اكثر او لا يشوفها مباشره يخلي لي ان كومونتير، نعطيه النمره ديال السيد اللي عنده السوارت يوريها له. اسمحوا لي الا كنت طولت عليكم هذا الفيديو، ولكن هذا الدوبلكس يعني فعلا يستاهل ويستحق المشاهده بادق التفاصيل ديالو، لان فيه بزاف ديال التفاصيل. تبارك الله كبير، بهج، ضاوي، عالي على الارض، فينيسيون رائع، بني رائع يعني، وموقع اون بليس رائع. تتواجد بالضبط في سيتي دي فلور في طريق عين شقف، قرب الغابه ديال طريق عين شقف. نتمنى ان يكون نال استحسانكم وعجبكم. ما تنسوش تبارطاجيو مع الاصدقاء اللي ما شريت نزه. ووصلنا بيصل المرحله المهمه اللي هو الثمن ديالو، اللي هو فقط 78 مليون. وما تنسوش لي لايك والاشتراك بطبيعه الحال، ونتمنى نلقاكم دائما على خير وبخير في حلقه جديده، حلقات إيموبيليي فاس. مع السلامه.